بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. الله سبحانك يا رب. الله أكبر. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. الله أكبر. الله يفتح عليك. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة يا سلام. الله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. ما شاء الله. يفتح عليك. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللهم اهدنا واهدنا. ما شاء الله.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ما شاء الله، طيبون ما شاء الله. افتح عليك، اللهم زيدك. الله الله. إن الصفا والمروة من شعائر الله الله. نعم. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. سبحانك يا رب. الله الله. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. جميل جميل ما شاء الله. اللهم زيدك. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله الله الله. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. نعم نعم، جميل جدا ما شاء الله. اللهم زيدك. اقرأ اقرأ. من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب. ايوه نعم، ممتاز ما شاء الله. الله الله. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. نعم نعم. الله الله. يلعنهم الله. لعنهم. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. الله الله. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم. الله الله. وأنا التواب الرحيم. الله الله. نعم، تب علينا يا تواب. الله. إن الذين كفروا وماتوا
سلام. اللهم سلمنا يا رب، سلمنا يا رب. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.